تجيش عندنا بزاف. ما يقدرش جدو يسكن بعيد، ما يقدرش يجي كل يوم. هذه السبه برك، هذه تسمى لازم تهضر انت في بلاصتي ولا كيفاش؟ ما تجيش على خاطر المصفارة تاع يماك هذيك، كي يشوفها دير لي كراجم، وكي الكراجم يحكموني دير لي الحمى، وكي يديروا لي الحمى يديروا فيا حاله. هيا بنتي، معليش، هيا بنتي روحي تقرا بنتي ان شاء الله، خليني نقصر شوية معك. يا ان شاء الله ما تروحش، تقعد هنا، اقعدي هنا، متوحشك بنتي، ريحي له. خلاص اقعدي، بصح اسكتي اسكتي. انت اللي تسكت، وعلى هي تسكت؟ انت اللي تسكت. انا مش على وجه الملائكة هذه نجي نشوف الخليقة تاعكم، انا نجي على جال الملائكة هذه، على نجي في كره تاعك انا. على بالي شيخ، بصح ربي يهديك، طفله صغيرة تقول لها هكذا. كي يقول لي ربي يهديك، كي يقول لي ربي يهديك، انا قطع في حوايجي، انا تقول لي ربي يهديك، شوف نضربك la mémoire تاعك تفاصا. جدو، بصح علاه ما جاتش معاك ماني؟ يا قلت لك جدو يسكن بعيد، ماني تسكن مع جدو. هذا سما مكان. ماني تسكن بعيد تاني. وانت كنت دقيقة تبدا دوك تعيي في الراجل بالاسئلة، ولا خليني انا نفهمك. يا امانك كيما انايا تكره يماك هذيك المصفاره، كي تشوفها هي واش يصرى لها؟ يحكمها السطر في العمود الفقري. مسكينه ماني، انا نحبها. يا ودي كنت تشوفي هي تهترف بيك، تموت عليك هي. وقولي لي، هذاك جدك المسمار هذاك راوي؟ شيخ، خلاص هنايا نعل بليس، خلاص شيخ. قولي لي انا البليس، يا ولا البليس انت، parce que لاني قلت لك نكرفسك انايا. راهو يجي دايما alors le 17، يجي يخلص دراهمو تاع الكرا ويروح. وانا عمري ما شفت في الدنيا واحد مسمار كيما هذاك ويخلص الكرا على بنته. Bonjour tonton. ماشي سقسيتني على الفيزا، عطاوهاني دوكا. انت كان في Charles de Gaulle، راني خرجت في ال bagage، راني خارج لباري، احضر فيها سمانه باش تكون على بالك. سما انت ما تعرفيش تهضري بالعربيه، تقول لنا صباح الخير. كيف كيف. هاي شيخ، شحال دير السكر؟ دير رحت هي هذه القهوة تاع هذه، وكان دير لها 5 كيلو تاع السكر ما توليش حلوة. انت خيك تقرا ان شاء الله؟ ايه جدو، نقرا مليح، انا هي الاولى تاع القسم. استعرف بك، استعرف بك، هكذا باش تفرحي جدو. سمعي، بالك تعطينا كاش مادة ثانية تعودي تخرجي حفافه كيما يماك. Esthéticienne. يا وحفافه. Esthéticienne. يا ولا حفافه قلت لك. والحفافه واش خصها؟ يخصها العقل. بنتي، نوضي تبعيني الكوزينة. سمي اكثر منها بتستخسرك. كيفاش فيا هذه كي هضرت معايا هكذا؟ يسمى انت بالكف نتايا. ربي يهديك شيخ. ربي يهديني، يهديك انت، فضل الغبار على روحك. Viva l'Algérie! 1 2 3 Viva l'Algérie! حرام عليك، علاه يا قسم، علاه؟ الله لا تربحك. آه لا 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 مدام، لا لا madame، quand même كي تشوفي le match bien arbitré، مصباح انا نتبع انا. ما كاينش واحد على وجه ربي يسكت هذا، ما يسكتش درك هذا ولا كيفاه؟ كيفاش بابا؟ نحنا البينالتي وتقول bien arbitré؟ يا بنتي يا بنتي، انا نعرف football، واش بك؟ مالا شنو هذا؟ هذا c'est un match derby. سما كون نخسروا ما نربحوش. ما تقلقوش رواحكم، ربحنا ربحنا، ما ربحناش نربحوا خطره اخرى، هذا ما كان. هذه فاميليا هذه، كي سيدي كي لا لا. لو كان نخسروا انا ندي وليدي وروح، من نهار ما يزيدش هنا ضربه. هاد الشر يا لطيف، هاد الشر. بصح طيب، واش نديروا باش نربحوا؟ لازم يخرج واحد. هذاني معاك، ها سليماني وعيان شوية. باش هذا استاد، انا نهضر في الدار. اه راني فاهمك، هذا بوعلام، يا بوعلام quitte la ville، quitte يا اخي، porte-malheur يا هذا وجهه صحيح هذا، شفتي فيه؟ شوف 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 شوف. بابا، قعدت دقيقة ويخلص الماتش. أيوه. ونخسروا وانا بوعلام شرينا les billets باش نروحوا لقطر Coupe du Monde. ربحت، يلا شتي دراهم وليدك ولا ما يروحوا في la loterie. ايه. جدو، صفر l'arbitre. صفر l'arbitre بركة، صفار وزغرات ويزيد شوية دوك ينوض يشطح. يلا يلا، وجدي حوايجك خلينا نروحوا. ما قلتليش مقبل نباتو. بين فعل ماضي ناقص، دوك نفحت لي اي بكري انا كنت نية. يلا نوضي باش نروحوا. اه c'est طيب، c'est طيب، خلاص خلاص، ريح تبات هنايا دوك il fait tard quand même. ما surtout انت ما تخلطش فيها يا حبابك، ها. انا ماشي على كبري دوك تاني ندير كريم. واش بنتي، كملتي البحث ديالك؟ مازال بابا. وعلاش؟ واش كنتي ديري toute la journée؟ مازال ما لقيتش معاه ندير حوار. محمد علان t'es journaliste، تاع واش الحوار هذا؟ الشيخه قالتنا نديرو حوار على رياضي سابق. اي راني هنا بنتي. يا بو قلب، هاو démarra نيمار، دوكا روح انت وحبسو. شوفي غير نكملوا الفطور، جيبي ال cahier، انا نحكي وانت تجرني. علاش انت رياضي سابق؟ إيه يا حسراه جدك كان على ديدانو. واش نحكي لك يا بنتي؟ الحاجة تكملوا هكذا تدخلوا لجهنم en famille، راكم كاع تكذبوا. يا الحاجة انت واش خصك هكا كبيرة الله يبارك، ها؟ الكذب في ديننا حرام، ما كتخمي على موت، ما كتخمي على قبر، غير تكذبي هكذا. بصح انت ما تغيش تسكتي راجلك، كلنا نحل فمي انا يبدا هو بالتعليق تاعو، على بالك باللي كرهت منه ومنك. ماما وانا وعلاش؟ بوعلام. انا راني نخمم على يماك، عمرها ما حطت راسها القبلة وتزيد تكذب. علاه يا جماعة تقول لا في نفوسكم راكم حابين يطيح علينا plafond. Par exemple انا كي كنت صغير كنت ندير كاراتيه، وكي نخرج كاع هكذا يديروا هكذا. وعلاش يديروا هكذا؟ يخافوا مني. صح بابا واش يقول جدو؟ وفي بالك يا بنتي مي بلا كيما هذا يخافوا الناس، مالكم ما تخافوش. مالا جدو ماشي واعر. هو كان واعر كي كان صغير صح، كانوا يعيطوا عليه من الطاقة يدخل ديك للدار. ومن بعد نحكي لك، خاطر دوكا كاين اعداء النجاح هكذا، mais هادي ولا غير نحكيها السكاره في العديان. واحد الخطرة انا حابط من الدار هكذا، خرجوا عليا اربعة حبوا يتحاماو ونخبطهم في اربعة، طاحوا في خمسة، في ستة، واحد ما حب ينوض. جدو واعر نستعرف بك. بابا مالا جدو كان قبيح. في المنام بنتي. بوعلام كمل الماكلة تاعك دوك تبرد. شبعت، عندي l'allergie القنين. حبيبي ما قدرت لكمش عباك، مهطني بالكذب. خطيك منه يرحم باباك، خليه الله لا كليت كاع. الحاجة روحي بلا عقل، لا تكملي بهاد السيرة تخلص عليك كيما هاد الدجاجة، ومن بعد بالك تقولي اي. جميلة عندك تودوري؟ لا. واش عندك؟ Les moustaches. OK، راكي كل 2 دقائق تجيني على les moustaches، تاخدي راهي نطراسيو boucle ونخلوها خير. OK؟ دبر راسك. سونيا préparez les tronçonneuses les moustaches تاع جميلة. من قبل ما نبداو انت هو ميشال. ميشال yes I am ميشال yeah. تفهم اللهجة الجزائرية شوية؟ Just a little yeah. OK، ماذا بيا انت اللي تمشت ليه. Yes of course. D'accord merci. قالوا لي بلي les produits تاعك تجيبهم l'étranger. Exactly, yeah, exactly. For example, French, yeah. بابا قال لك عمي ابراهيم هذا واش بقى لي غير تاع 7500. ديه لماماك باش تغسل به ال caniche العشية، OK؟ For example, yeah, is America. Okay. Yeah, and the best product, Tassa, yeah. Donc Dutch, Mr. عمي ابراهيم، yeah. راح نبدا بالخلطة. OK. شو بدك اللون اللي تعمليه؟ دايرة فيك confiance، ماذا بيا انت تخيلي la couleur. اصفر، coupe carrée، coupe militaire، تحفيفه à la brosse. بابا ما لقيتش الطاسه يدير بها ماما، لقيت غير هذه تاع بيت الماء جبتها لك.